السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ منورين مكتبتك. معاكم محمد في فيديو جديد وريفيو جديد لواحده من الساعات الكوبي الابل. يا ساعات كوبي ابل، ما اروع هذه الريفيوهات وما اكثر مشاهداتها وما اكثر الطلب عليها رغم توافر منتجات كثيره اصليه في نفس الفئه السعريه. لكن الجمهور العزيز الغالي الطيب بيحب الساعات الكوبي قوي، بتحبوا الساعات الكوبي قوي. فخلونا نعمل ريفيو ساعه اتش كي 11 برو ماكس الجديده من ساعات الاتش كي، واللي تقريبا تعتبر هي الفيرجن الثاني، لان احنا كنا من حوالي شهرين ثلاثه كده اشتغلنا في الفيرجن الاولاني وما لقيناش في فرق خالص ما بينه وبين اتش كي 10 برو ماكس بلس. ما طلعناش اتكلمنا عنه ولا عملنا ريفيو عشان نتكلم عن الاتش كي 11 برو ماكس الجديده اللي فيها شويه تحسينات ما بين قوسين تتلخص في سوفت اسرع، خلفيات احدث، تتبع اولويز اون ديسبلاي الخلفيه، شويه شغل مشغول كده عملت بيها ريفيو كامل. فخلينا نبدا الفيديو. يلا بقى جزء ونتكلم عن الانبوكسنج واحتويات اللعبه الخاصه بالساعه الجديده من اتش كي، وهي الاتش كي 11 برو ماكس النسخه الجديده. لان كان من فتره جبنا الاتش كي 11 برو ماكس كانت نسخه اقدم ما كانش فيها تحسينات واو، يعني كانت شبه الاتش كي 10، لكن ديت ساعه متحسنه بشكل كبير جدا وفيها شويه اختلافات حلوه. كالعاده العلبه المعتاده من اتش كي، ده مكتوب هنا اسم البراند اتش كي، اسم الموديل اتش كي 11 برو ماكس، شويه المواصفات اللي في الساعه بقى. وهنا بتشتغل على برنامج الوير فيت، مقاس طبعا 46، وعندك اللون بيكون الناحيه الثانيه واحنا بنعمل ريفيو الساعه اللي باللون الاسود. طيب ايه اللي جوه العلبه؟ طبعا بيكون عندنا الكتالوج المعتاد من اتش كي، وعندنا ستراب قماش خامته كده جديده علينا او شكله حتى كمان جديد، والاستراب برضه المعتاد من اتش كي، الاستراب المزخرف ده، والشاحن الوايرلس برضه المعتاد من ساعات الاتش كي. وهنا بيكون بقى الساعه متغلفه الغلاف ده كده، وادي الساعه في ايدي احنا دلوقتي بنجربها لابسينها عشان نشوف بقى تفاصيل الساعه بشكل ملحوظ، يعني تفاصيل الساعه والامكانيات اللي بتقدمها. فطبعا احنا بالاستراب دي فاعتبر ان ده واحد من الحاجات اللي في العلبه. ده بالنسبه للانبوكسنج ومحتويات العلبه. خلينا نخش بقى على السوفت وير وشكل الساعه من جوه وايه التحديث اللي تم. فالسوفت وير بقى والمواصفات التقنيه، السوفت وير الرايق في ساعات الاتش كي اللي الصراحه انا دايما ببقى مبسوط بتجربتها ومبسوط بالاداء اللي بتقدمه ومبسوط بالكواليتي اللي بتعملها، رغم ان في ديفوهات وفي عيوب وفي مشاكل بتيجي، لكن ستيل ساعات الاتش كي واحده من احسن وافضل الساعات اللي بتيجي تقليد لساعه ابل الاصل. في ساعات قلنا عليها جمال جدا، بس كل حاجه بنقول اللي هي جميله مقارنه بكذا، جميله مقارنه بالحاجه اللي بتقدمها، جميله مقارنه بالضمان، جميله مقارنه باستقرار السوفت. لكن ساعات الاتش كي توتالي واحده من افضل الساعات الكوبي الابل اللي اشتغلنا فيها على مدار سنين، بقالنا سنين بنشتغل في ساعات الاتش كي، والصراحه هي بتقدم كواليتي محترمه جدا جدا. طيب مبدئيا ده شكل الساعه اهو، جاي تقليد لسيريس 11 الجديد. الساعه ما شاء الله شكلها حلو جدا، وعندك بقى هنا السوفت وير بتاعها السلس قوي اللي مفيش ساعه في الفئه السعريه اللي هي فيها بتكون بسلاسه ساعات الاتش كي. هنتكلم معاك اكنك اول مره تشوف ساعات الاتش كي وكانك اول مره تشوف ريفيو لواحده من ساعات الاتش كي. ونبدا الريفيو كالعاده بالسوفت وير. اول حاجه بقى لما نوصل من فوق تحت كده بنخش على الاشعارات. الاشعارات طبعا شغاله بشكل كويس جدا، وتقدر ان انت يعني تعتمد عليها بشكل حلو قوي، خط عربي واضح. الجميل بقى والجديد ان انت مثلا هنا مثلا نقدر نرد، بس الرد بيكون عن طريق جوجل اسيست. عشان بس ايه، انا فرحت قوي وكنت صورت ريفيو عملت كده قلت هنرد، بس الرد بيكون يعني شايف انت شايف سيري، فبنقول له كده ونقول له بقى ايه، رد على رساله مش عارف حوار كده، وتلاقي نفسك دخلت في حوار واتعصبت. يعني بص كده اهو، هيرجى ذكر محتوى الرد على سبيل اهو، اضغط بقى هنا كده، عايز ارد على رساله واتساب بتاعه شريف شعيب واقول له عينيا. هو كتب الرساله هنا بس مش عارف لا يمكن، فما يعني ده لا مفيش رد يا جماعه، ده مش رد ولا حاجه، ده رد عن طريق فاهم. المهم طبعا الخط العربي اتحسن بشكل حلو، يعني تقدر يعني اولويز اون ديسبلاي يا معلم، شكله جامد. لما نوصل تحت كده بنخش على شاشه الاختصارات اللي بيكون فيها بقى تطبيقات انت فتحتها وبيكون فيها القيم، ولما تطلع لفوق كده بتخش على القائمه. طيب لما نوصل من الشمال اليمين كده بنخش برضه على شاشه اختصارات فيها اخر 4 تطبيقات، وفيها التاريخ واليوم، وفيها المساعد الذكي لو انت عايز تطلب منه حاجه، بس طبعا ده هنشوف الكونكشن يعني. لما نوصل بقى من اليمين للشمال بنخش على الشاشات الجانبيه اللي فيها اول حاجه هنا النوم، نمت كام النهارده، ساعه نوم عميق كام، ساعه نوم خفيف، التحكم في الساوند اللي فيه اوبشنز كتير جدا، وتقدر اربط عليها وتقدر تسمع ساوند على الساعه وتنزل ساوند على الساعه، وليله كبيره قوي. طبعا ده التحكم بقى او دوت تزامن الطقس اللي بقى فيه شويه تفاصيل مختلفه. عندك هنا احوال الطقس، دي درجه الحراره دلوقتي، تقدر كمان تشوف سرعه الرياح، تقدر تشوف الرطوبه اخبارها ايه، تقدر تشوف الاشعه فوق بنفسجيه، تفاصيل حلوه قوي في تزامن الطقس. طيب بعد كده هيكون عندنا هنا ايه، نبض القلب، يعني قياسات نبض القلب والايه والهارت ريت. وتعال نشوف هتقيس في الهواء ولا لا، لان من ضمن المقاييس عندنا في الهارت ريت هو القياس في الهواء. طبعا مش بتقيس في الهواء، ده حاجه كويسه
كويسه جدا. تعال نشوف لما نلبسها هتعمل معانا ايه. القياس الاول، اول مره نجرب القياس هنشوف القياس هيبقى عامل ازاي، لان هو في ساعات كتيره بتظبط القياسات بعد كذا مره من القياس يعني. فنشوف كده اول مره هتعمل ايه وتاني مره هتعمل ايه، ويعني انا معاكم لحد 3 مرات. تمام. اول قياس عندك اهو 89 88. يا حلاوه، قياسات تقريبا ماشيه مع بعض. دي نزلت اهي 87 ديت، الاثنين دي مستقره على 88، دي بتلعب في 87 86. فده اول مره قياس. نقفل نفتح تاني ونقيس من جديد. تاني مره قياس 86 86. حلو جدا، ده كلام كويس. انا مش قايس لك المره الثالثه لان هي في الاثنين كانت كويسه، وده اللي احنا عايزينه، ان القياسات تبقى مظبوطه مع الاكسوميتر، وبالفعل هي ادتنا قياسات مظبوطه مع الاكسوميتر. بعد كده هيكون عندنا الاستاتيوس النهارده، وضعك اليومي، مشيت كام خطوه، حرقت كام سعر حراري، ادي كده هو التمارين اللي لعبتها، الوقوف وقفت كام مره، وقعدت عدد الخطوات، التفاصيل بقى بتاعه الخطوات اليوميه. طبعا الاكسجين في الدم برضو شغال زيه زي نبض القلب. ادي كده الشاشات الجانبيه. وبالنسبه للضغط على الشاشه دي نقدر ان احنا نتنقل ما بين القوائم. عندك بقى اوبشن حلو جدا ان انت هنا تقدر تغير الوان الخلفيات. فهنا عندك بالشكل ده تقدر ان انت كده تسكرول تغير الوان الخلفيات باللون اللي انت شايفه مناسب ليك يعني. فكده احنا اخترنا اللون دوت، اخترنا الخلفيه بالشكل ده. من الحاجات الجميله كان قبل كده في الساعات اللي كده كنا نضغط كده نغير الالوان، لكن هو دلوقتي مديك تحكم اكتر يعني. انت كده معاك تحكم عشان التاتش ما يضغطش غصب عنك يغير لك الالوان وهكذا. شكل الاولويز اون ديسبلاي في الخلفيه جامد، من اجمد الحاجات اللي انا شايفها في الساعه. طبعا التتبع ده للخلفيات اللي موجوده على الساعه بس، مش كل يعني. انت لما بتحمل انت خلفيات هيكون في اولويز اون ديسبلاي انت بتختاره، مش تتبع الخلفيه اللي انت حاططها. تمام. عندك الزرار ده هنا بيدخلنا على القائمه، ضغطتنا على الزرار من بره كده بيفتح لنا اخر تطبيقات احنا فتحناها، نقدر ان احنا نمسحها بالشكل ده. وعندك ضغط طويل على السكرول كده بالشكل دوت بيجيب لك الذكاء الصناعي. طيب عندنا هنا الزرار اللي تحت دوت، ضغط عليه بالشكل ده بيجيب لك شاشه الاختصارات اللي فيها حاجات مهمه جدا واللي جايه بشكل شاشه الاختصارات بتاعه ابل. عندك هنا اول حاجه لو انت عايز تخلي نت على الساعه. عندك بقى الحاجات المهمه في الشاشه الاختصارات دي هي انك تقفل وتفتح بلوتوث الخاص بالمكالمات. هنا الكيو ار الخاص بالابلكيشن. عندك هنا لو انت عايز تبحث عن الموبايل تلاقي الموبايل بيعمل فايبريشن بيقول لك اي ام هير. وبعد كده عندك هنا اوبشن الكشاف تفتحه وتقفله، وعندك ان هو يبقى فلاش، وعندك انك تخليه بلون تاني. هنا وضع عدم الازعاج بتفتحه وتقفله برده من هنا. وبعد كده عندك لو انت عايز تخلي الساعه سايلنت عندك اوبشن طرد الميه من الساعه. وعندك هنا اوبشن وضع المسرح. هنا عندك انك تتحكم في مستوى الوسائط. الويك اب بقى فتحه وقفله من هنا. التحكم في حجم الخط بتاع الساعه تكبره وتصغره. عندك هنا لو انت عايز تعمل لوك للساعه كده الساعه ما عادش نقدر نعمل حاجه، لازم نضغط ضغطه طويله على السكرول بالشكل ده كده عشان الساعه ترجع تشتغل معانا. طيب ايه تاني موجود عندنا في الشاشه الاختصارات دي؟ عندك هنا البوصله، اوبشن الخاص بالبوصله. وعندك هنا السيتنج يعني كده عنها بالتفصيل طبعا. وعندك هنا لو انت هتربط ايربود مع الساعه شغاله بشكل كويس جدا، وتقدر تسمع ساوند من على الساعه وتنزل ساوند انت على الساعه. عندك هنا اوبشن الاولويز اون ديسبلاي. وعندك هنا وضع الاضاءه الدايم، ان الشاشه اللي انت واقف عليها تفضل منوره لوقت محدد يعني. ما عملناش لو عملنا اي حاجه هتفضل الشاشه دي منوره لمده محدده احنا مظبطينها من على السيتنج. طبعا انت عندك بقى في شاشه الاختصارات دي ممكن تعمل تحرير بالشكل ده وتشيل الحاجات اللي ملهاش لازمه لو انت شايف بالنسبه لك حاجات ملهاش لازمه، وممكن بقى تضيف حاجات لو انت شايف ان في حاجات فيهم مهمه بالنسبه لك وتعمل اكتمل. فمثلا ادي التحكم في السطوع بقى موجود. طيب ده لو ضغطنا ضغطه واحده. عندك بقى لو ضغطنا ضغطتين على الزرار ده بيجيب لك قياس نبض القلب، وده اختصارات انت ممكن تظبطها. وضغطه طويله على الزرار ده اكيد نقفل الساعه او نعمل لها ريسيت او نعمل لها اعاده ضبط مصنع او نعمل مكالمه طوارئ. ده بالنسبه للشاشه الرئيسيه واللي نقدر نعمله واحنا واقفين على الشاشه الرئيسيه. تعال نخش على القائمه بقى، ضغط على السكرول بالشكل ده كده عشان نخش على القائمه. وعندك اول حاجه معدل ضربات القلب اللي احنا شفناها من شويه. وهنا عندك التدريب او الالعاب الرياضيه فيها شويه تفاصيل حلوه. رقم 1 ان انت ممكن تحدد اهداف. رقم 2 ان هي تقدر ان انت تظبط القوائم اللي جوه المود الرياضي. رقم 3 ان انت تقدر تتحكم او تشغل الوسائط اثناء المود الرياضي. رقم 4 ان انت تديك تنبيه لما معدل ضربات القلب يزيد. وبعد كده عندك بقى المود الرياضي، وتقدر ان انت تبداه بالشكل ده زي ما انت شايف كده. وكده المود الرياضي اشتغل والمزيكا اشتغلت مباشره مع المود الرياضي. تقدر بقى اهو تتحكم فيها من هنا بان انت تجيب اللي بعد كده واللي قبل كده وهكذا. وممكن تسمع من ايربود لو احنا موصلين ايربود. طيب نطلع فوق كده، عندك الشاشات بتاعت المود الرياضي وتفاصيلها في اللي انت عملتها وانت بتمارس الرياضه. في تمارين بقى رياضيه كتير جدا ممكن تلعبها وانت لابس ساعه، وممكن كمان تضيف تمارين مش موجوده على الساعه من خلال الابلكيشن. بعد المود الرياضي عندنا سجل اليوم، التسجيل اليومي بتاعنا اللي احنا شفناه من شويه. وبعد كده عندك هنا اوبشن النوم، نمت كام ساعه نوم عميق كام ساعه نوم خفيف. وبعد كده عندك قياس الاكسجين، عندك
التحكم في الساوند. بعد كده هيكون عندنا هنا الريبوت الذكي اللي بتساله اسئله وبيرد عليك. بس الموضوع يا جماعه مش مرن كده، مش شغال بشكل فليكسبل، تحس ان الموضوع صعب. يعني كل ما اساله سؤال هيرد عليا يقول لي تقصد ايه، كل ما ارد. فالموضوع ما كانش احسن حاجه بالنسبه للاوبشنات اللي هم ضافينها زي الريبوت. المتجر التطبيقات بيقعد يحمل كتير جدا، يعني الاحسن تخش على الابلكيشن على طول تحمل من على الابلكيشن. ده بالنسبه لتجربتي. ممكن على موبايل تاني تظبط معاك. يعني سوق الطلب نفس الكلام، بياخد مني وقت كبير قوي في التحميل. عندك بقى بعد كده هنا المترجم ده شغال، يعني لان هو اصلا شغال كويس بشكل كويس على التطبيق، فشغال تقدر ان انت هو تتواصل مع حد وتتكلم وهو يترجم وخلافه يعني. بالنسبه بقى للتذكير بالمواعيد، دي مواعيد انت بتضيفها على الابلكيشن وبتبدا الساعه تفكرك بيها. عندك الصور، نقدر نضيف 6 صور، طبعا ديت كانت احتفالي بافتتاح المتحف المصري الجديد. وعندك تقدر تنزل 6 صور على الساعه، وده شكلهم اهو. تقدر تاخد معاهم اكشن، وتقدر تزوم كمان جوه الصوره، وتقدر تاخد معاهم اكشن ان تخليهم خلفيه على الساعه او تشيلهم من على الساعه. بعد كده عندك هنا سجل الالعاب الرياضيه، لو انت عملت رياضه بتلاقيها متسجله في المكان ده. بعد كده هنا متابعه الدوره الشهريه بالاوبشن الخاص بالنساء. هنا الكتب الالكترونيه، لو انت هتضيف كتب من على الابلكيشن طبعا لازم بامتداد معين وبتاع، برضو تفصيله مش هتلاقيها مرنه قوي في الاستخدام معاك يعني. هنا عندنا الريكورد، لو احنا عايزين نعمل ريكورد تعال نجرب. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، ازيكم يا شباب عاملين ايه؟ منورين مكتبتك، معاكم محمد في فيديو جديد هنتكلم فيه عن الساعه اتش كي 11 برو ماكس. كده عملنا الريكورد اهو، نقدر نسمعه بالشكل ده. منورين مكتبتك، معاكم محمد في فيديو جديد هنتكلم فيه عن الساعه اتش كي 11. الصوت تمام، ونقدر ان احنا لو وقفنا هنا كده نقدر نبعته على الموبايل. احنا ممكن كمان نعلي الصوت، صوت عالي قوي، صوت كويس جدا ما شاء الله. والمايك كمان الريكورد بتاعه كان حلو يعني. طيب بعد الريكورد هيكون عندنا هنا قياس الضوضاء، فالساعه بتعرفك الضوضاء اللي حواليك. لو انا زعقت كده يس سلام هتلاقيها عملت رايحه جايه بتقيس الضوضاء حواليك يعني. بعد كده هيكون عندنا هنا قياس ضغط الدم، طبعا الامر اللي يعتمد عليه في كل الساعات. احنا ما عندناش ساعات بتقيس ضغط الدم بشكل اكيوريت يعني. الهاتف بقى والمكالمات، وان احنا نتصل مباشره. شكل الاعدادات اتغيرت برضو. عندك هنا المكالمات الاخيره وخلافه من الاوبشنز الخاصه بالمكالمات. تزامن الطقس والوزر برضو جايب تفاصيل حلوه، بنطلع كده بنشوف تفاصيل حلوه جدا عن تزامن الطقس وداتا كويسه قوي. المنبه واضافه منبه من على الساعه او من على الابلكيشن. التحكم في الكاميرا، بقول لك الحاجات المهمه والاساسيه، لان في حاجات ما بقاش يعني انت الشهيق وزفير مع حركه الدايره، وان انت تاخد نفس بهدوء عشان تساعدك على التركيز. بعد كده هيكون عندك هنا التحكم في الكاميرا عن بعد. وبعد كده هيكون عندك هنا الاسترس، قياس الاسترس تمام. بيعتمد على قياس نبض القلب بشكل كبير جدا. ما دام القياسات شغاله بشكل كويس في نبض القلب فهتلاقي الاسترس بيديك يعني ارقام منطقيه. بعد كده هيكون عندنا هنا المعلومه دي، وهي رسائل اس ام اس. رسائل اس ام اس بتيجي لوحدها هنا في المكان دوت، ملهاش علاقه خالص بالاشعارات. الاشعارات مثلا لو طلعنا لفوق كده هنلاقيها موجوده مجمعه بالشكل. طيب بعد كده في عندنا تاني، عندك هنا التقويم او الكالندر. بعد كده عندك القائمه. القائمه بيكون فيها اول حاجه هنا الاكونت بتاعك على برنامج الوير فيت برو، اسمه الاكونت وكده، وبيحمل الاكونت من على الابلكيشن. وبعد كده بتلاقيه ظهر الداتا بتاعه الاكونت بتاعك. انا اهوت مثلا ده الداتا بتاعه الاكونت بتاعي. بعد كده عندك هنا بقى السيتنج بتاعه الاشعارات. عندك النقطة، يعني لو في إشعار أنت ما قريتوش تلاقي الشاشة منورة نقطة. وعندك هنا نصائح الإخطار، اللي هو لما يجي لك إشعار الساعة تنور معاك. وعندك الإشعار ما يظهرش، يبقى ظاهر بس الأيكون واختصار بس الإشعار. دي كلها سيتنج خاصة بالإشعار. تعال نشوف شكل النقطة كده اللي بتظهر على الشاشة هي النقطة دي يا صاحبي، دي لمبة الإشعار اللي تعرفك إن لسه في إشعار أنت ما قريتوش. بعد كده عندنا هنا السيتنج الخاصة بقى بالأباوت بتاع الجهاز أو إعدادات الجهاز. أول حاجة هنا اسم الجهاز أو اتش كي 11 برو ماكس، ودي النسخة ال 1.01 عشان خاطر بس تبقى عارف ان دي النسخه المحدثه من الساعه تمام. والشركه المصنعه اتش كي 1. عندك هنا اعدادات اللغه لو انت عايز تغير اللغه بتاعه الساعه. وعندك هنا لو انت عايز تمسح كيو ار البرنامج عشان توصل الساعه على البرنامج على طول. وعندك هنا لو انت عايز تعمل اعاده ضبط مصنع. وعندك لو انت عايز تعمل ريسيت للساعه. وعندك هنا انت عايز تقفل الساعه. هنا بقى الجزء الخاص بمشاركه البيانات عشان تاخد داتا من على الموبايل توصلها للساعه. عشان تعمل ايه؟ عشان تخش على الابلكيشنز اللي احنا شفناها من شويه، زي مثلا سوق الالعاب، وقلت لك ان هي بتاخد وقت كبير قوي عمال ما تحمل، فانت احسن ان انت تعملها من على الابلكيشن بشكل اسرع يعني. عندك هنا وضع الاولويز اون ديسبلاي، ممكن تفتحه وتقفله من هنا. وبعد كده عندك هنا البلوتوث الخاص بالسماعات. لو انت في سماعه معاك او حواليك وعايز تربطها على الساعه عشان تسمع ساوند مع الساعه مباشره، ممكن تربطها بالشكل ده. واحنا كنا رابطين السماعه دي قبل كده وهي شغاله بشكل كويس، وهتلاقيها ربطت دلوقتي معانا تمام. ادي السماعه ربطت، نقدر نسمع مين على السماعه مباشره اي ساوند على الساعه. في بقى اللي في العرض والسطوع، عندك اول حاجه التحكم في
مستوى السطوع بتاع الشاشه. بعد كده عندك هنا لما ترفع ايدك كده الساعه تنور معاك، فده الاوبشن الخاص من لما ننزل الساعه كده، طبعا هي ما تضلمش، ولما نرفع كده عادي يعني مش هتنور معانا ولا حاجه. عندك بقى الاوبشن الجميل جدا اللي موجود في الساعات الفلاج شيب، ولما تحط ايدك كده على الشاشه الساعه تضلم معاك. عندك هنا طبعا اولويز اون ديسبلاي، تفتحه وتقفله من هنا، وبتختار الاسلوب اللي انت محتاج الشاشه تشتغل عليه لما تكون انت حاطط خلفيه بخلاف الخلفيات الاساسيه، لان في تتبع الاولويز اون ديسبلاي على الخلفيات الاساسيه، لكن بالنسبه لباقي الخلفيات اللي ممكن تحملها بتشتغل خلفيه من الخلفيات دول، بتعمل اولويز اون ديسبلاي من السته دول، تقدر تختار حسب ذوقك يعني. عندك هنا بقى انك تخلي الساعه منوره لحد وقت معين، طول ما هي واقفه على، طول ما انت موقف على الشاشه هتفضل منوره لمده من اول 3 دقائق لحد 20 دقيقه، تفضل الساعه منوره على الاوبشن او على الشاشه اللي انت واقف عليها. عندك هنا اوبشن تطبيق خلفيه اللي هو تخلي الباك جراوند بتاع الساعه ملون، وعندك هنا التحكم في حجم الخط. عندك هنا وقت ايقاف الشاشه بعد التشغيل، انا معليه عشان خد الساعه وانا بشرح لك ما تفصلش معايا، لكن موجود من اول 5 ثواني لحد 30 ثانيه. وعندك هنا شاشه التنبيه تفضل منوره لمده قد ايه معاك، اول ما هتسيب الساعه منوره هتفصل لوحدها بعد مده قد ايه، فانا مختار دقيقه. عندك هنا بقى الرسوم المتحركه بتاعه التحكم في القوائم والتنقل ما بين القوائم وبعضها تقدر تغيرها، هي نفسها نفس الاوبشن ده. التحكم في شكل التطبيقات، موجود مجموعه مختلفه من اشكال التطبيقات اللي ممكن تختارها حسب ذوقك. ده ريبوت الذكاء الصناعي اللي بيكون موجود هنا كده، بص لما هنشغله تلاقيه موجود في اول عشان لو انت عايز تتكلم معاه، بس طبعا زي ما قلت لك الاوبشنات اللي محتاجه نت ما بتشتغلش بشكل كويس، بتلاقي الموضوع صعب يعني، فانت احسن تعملها من على الساعه. من الاوبشنات الحلوه في الساعه واللي خلاص بقت معتمده في ساعات الاتش كي، وهو تحسين استخدام البطاريه. الساعه بتعرف انت ايه اللي بيستخدم البطاريه بشكل كبير، فبتقول لك اعمله. من ضمن الحاجات اللي انا عاملها ان انا معلي السطوع، فهي بتقول لي وطي السطوع. وبعد كده نصائح الاختراق لو انا اقفلها دائما في الاولويز اون ديسبلاي، الحاجات دي كلها بتاخد من البطاريه فاقفلها، فلما اقفلها البطاريه تقعد معايا وقت اطول. طبعا كده السطوع قل جدا. عليت السطوع مره ثانيه عشان نقدر نشرح عليها. من الاوبشنات الجميله في الساعه الاتش كي ان هي بتبقى عارفه ايه اللي بيقلل البطاريه وبتبدا تشتغل لك عليه، وكل ما بيكون في حاجه تستهلك البطاريه بتقول لك هنا بص هنا هو بيقول لك في حاجتين واخدين من البطاريه بشكل كبير، لو انت عايز تقفلهم بتخش بقى تقفل. طيب بعد الاعدادات ايه اللي موجود في القائمه؟ موجود المؤقت لو انت عايز تشغل مؤقت والساعه تديك تنبيه لما يخلص، موجود الاله حاسبه، ده شكل الاله حاسبه في الساعه، موجود كمان اللي هي اوبشن طرد الميه. الساعه مقاومه ميه بمعيار اي بي 68 بدل ورذاذ بس يا صديقي. يعني ايه بدل ورذاذ؟ يعني شويه طرطشه ميه كده زي ما انت شايف بالشكل ده، ده اكتر ولا الساعه ما تستحملش اكتر من كده، يعني ما ينفعش توضى بيها، ما ينفعش تستحمى بيها، ما ينفعش تحطها تحت الميه تنزل بيها حمام سباحه. بنشوف عجب والله يا جماعه، بنشوف العجب في موضوع الميه ده. الناس بتتعامل مع الساعات اكنها بتتعامل مع جراب ميه، يعني اللي هو بيحسسك ان هو جراب ميه مش. فده اوبشن طرد الميه، لو اتعرضت للميه كده بتشغله بالشكل. طبعا عندك هنا الستوب واتش شكله جميل جدا وبتشغله بالشكل ده، ولو انت في سباق ولا حاجه بتقدر ان انت بقى ايه تحدد تايم وتدخل اول وتدخل تاني وتدخل تالت وهكذا، وبتعمل لك رسم بياني كمان. فيها برده شويه تفاصيل حلوه في السباق يعني. صفاره الانذار ومكالمه الطوارئ، لو انت مثلا محتاج تشغله بتشغله بالشكل ده، تعمل مكالمه طوارئ، بس طبعا لازم نكون محددين مكالمه طوارئ او رقم طوارئ من على الابلكيشن. المساعد الصوتي بقى، وانك تدي من الساعه للموبايل عشان تشغله، زي مثلا تفتح اليوتيوب، تفتح الواتساب، تفتح الفيسبوك وهكذا. شكل البوصله شكلها ظريف برده وشغاله بشكل اكيوريت يعني جميله. وبعد كده اخر حاجه هنا لو انت عايز تتابع الساعه في دول العالم تقدر تضيف ساعات، وبتقدر تضيفها من على الساعه. في العاده بيكون مع الابلكيشن، لكن دي اول مره نضيفها من على الساعه، فمثلا احنا ضيفنا اهو الساعه في الامارات دلوقتي. احنا كده كل قلنا معظم الحاجات المهمه واللي موجوده في السوفت وير بتاع الساعه والاعدادات بتاعه الساعه. خلينا نخش يلا على كورس الفيديو ونتكلم معاه. البرنامج المعتاد اللي اتكلمنا عنه كتير جدا، برنامج الوير فيت برو، واحد من اكتر البرامج اللي اتكلمنا عنه في الكونكشن مع الساعات على مدار السنين اللي فاتت. هتعامل لو انت شفت البرنامج قبل كده فما فيش تغيير، لان اصلا منزل النسخه اللي من غير اعلانات عشان الموضوع، ولو انا هشرح لك والاعلانات دي شغاله الموضوع مزعج جدا. اسوأ حاجه في البرنامج ده هو ان فيه اعلانات، لكن لو انت هتنزل نسخه متهكره مش هيكون فيها اعلانات، فدي النسخه من غير اعلانات. وده شكل الابلكيشن، وعندك هنا الداتا الصحيه بتاعتك، عندك لو هتلعب رياضه، عندك بقى شويه حاجات كده خاصه بالتمارين الرياضيه وتدريبات، وهنا عندك هنا بقى جزء خاص بفيديوهات كده بدأوا يعملوا ريلزات جوه البرنامج. وعندك هنا بقى الجزء الخاص بالكونكشن مع الساعه. الجزء الخاص بالكونكشن سهل جدا وبسيط، وتخش هنا كده وتعمل اضافه جهاز وتضيف الساعه وبتاع وخلاص زي الفل يعني. عندك اول حاجه هنا اسم الساعه والبطاريه، هنا الكالوريز اللي انت عملتها النهارده او الداتا اليوميه بتاعتك، خطوات وسعرات حراريه ومسافه. وعندك هنا الخلفيات، وبرنامج الوير فيت برو واحد من البرامج الجميله كان في نقطه الخلفيات، لكن هو عنده خلفيات كتيره بفلوس، لكن انت التصنيف هنا هتلاقي فيه خلفيات مجانيه ممكن تخش وتحمل اي حاجه فيهم، وفيهم يعني
مجموعه كبيره وفيهم خلفيات اهوت السيريس 11 الجديده كلها اشكالها. تعال نحمل الخلفيه دي. الخلفيات بتحمل بشكل سريع جدا، واحده من اسرع الساعات والبرامج اللي ممكن تحمل خلفيات. هوريك السرعه، سرعه رهيبه يعني، ده فيديو مش متسرع، ده بتكلم معاك وانا بنزل لك الخلفيه. شكل الخلفيه طبعا جامد جدا، شاشه اموليد طبعا بتخلي شكل الخلفيه حلو قوي. تقدر تحمل صوره شخصيه خاصه بيك ده من خلال الخلفيات. يعني عندك هنا التنبيهات والاشعارات، في طبعا كل الاشعارات كل البرامج المهمه، ولو انت عندك برامج اضافيه بتفتح اوبشن المزيد ده عشان يبعت لك بقيه الاشعارات اللي خاص جايه من البرامج الثانيه. سوق التطبيقات ده وهو ان انت تحمل برامج من على الابلكيشن للساعه، برامج كلها والعاب وحاجات كده. ده بالنسبه لسوق التطبيقات. عندك هنا الساوند، تقدر تضيف ساوند، بس طبعا ساوند يكون حجمه صغير، ما ينفعش تضيف ساوند حجمه كبير. فمثلا لو هنضيف الساوند ده لازم طبعا تكون ساوندات حجمها صغير عشان تقدر تنقلها على الساعه. حملنا احنا الساوند اللي احنا حملناه ده، نقدر نخش بقى على الساوند بالشكل ده كده، ونخش هنا على الساوند المحلي ونسمع بقى الحاجات اللي احنا حملناها واللي اوريدي على الساعه. ممكن طبعا نمسح اي ساوند من الساوندات دي. مثلا عايز انزل الساوند ده ممكن امسحه بالشكل ده. فلو انت عايز تنزل حاجه حجمها كبير وعندك ساوندات مش عايزها هنا، ممكن تمسحها كده عشان تنزل حاجه حجمها كبير. ده بالنسبه نقطه الساوند. طبعا تقدر تربط ايربود بشكل سهل جدا وتسمع بقى من خلال الايربود الساوندات اللي انت بتحملها دي. طيب ده بالنسبه للساوند. عندك هنا بقى اوبشن ترجمه شغال، يعني تقدر تترجم اي حاجه على الاوبشن ده. وعندك هنا الاعدادات الاضافيه، في هنا التذكير اليومي بالجلوس والاهداف وتحقيق الاهداف. عندك هنا انك تخلي الساعه تقيس على مدار اليوم. عندك هنا اوبشن الويك اب تفتحه وتقفله. وعندك انك تخلي الساعه 12 او 24 ساعه. تنبيهات القلب تقدر تفتحها وتقفلها من هنا، وتديك الارم مع ارتفاع معدل ضربات القلب والارم مع انخفاض معدل ضربات القلب وخلافه. وعندك هنا الاوبشن الخاص بوضع عدم الازعاج. وعندك نمط النوم تقدر تخليه تفتحه وتخليه ليه موعد للساعه، تعرفك ان انت ميعاد النوم قدامه ربع ساعه، وان الساعه كمان تفكرك قبل ما تنام ان هي محتاجه تتشحن، يعني من ضمن الاوبشنات اللي على البرنامج. عندك هنا بقى اوبشن شويه اوبشنز اضافيه مهمه واساسيه، زي اضافه جهات اتصال، والساعه بتاخد لحد 100 اسم. 100 اسم دول ما لهمش علاقه باظهار اسم المتصل كالعاده، دول عشان انت تكلمهم من على الساعه. فطريقه تحميل الاسماء سهله جدا، كل اللي عليك انك بتضيف الاسم بالشكل ده، واول اسم عندك هو الاسم الخاص برقم الطار. بعد كده عندنا هنا بطاقات الاعمال الخاصه بالسوشيال ميديا، نقدر نعمل QR خاص باي برنامج عندنا. من خلال الQR ده لو احنا عايزين ندي الاكونت بتاعنا لاي حد يقدر يوصل له بسهوله خلال مسح QR. عندنا هنا تقارير الطقس طبعا شغاله على الساعه بشكل كويس. البحث عن الساعه شغاله برده بشكل كويس، صوت وفايبريشن حسب انت مفعل ايه في الساعه. بعد كده عندنا هنا التذكيرات بالصحه، زي التذكير بالجلوس، التذكير بشرب الميه، تذكير بالحركه، تذكير بدواء، تذكير بالقرايه، تذكير بسفر. دي كلها اوبشن ممكن تفتحها على الساعه عشان خاطر تستفاد بشكل اضافي من الساعه. الجزء الخاص بالمحفظه طبعا ده مش مدعوم في مصر، لان هو خاص بويشات وعلي بي وبي بال، ومحدش عندنا بيدفع بالطرق دي. المنبه تقدر تضيف منبه من على الابلكيشن او من على الساعه. سيان تقدر تعمل الاوبشن من هنا او هنا. بعد كده عندك هنا التقاط الصوره عن بعد، وده اوبشن برده شغال بشكل كويس. لو احنا وقفنا الكاميرا بالشكل ده تلاقي الساعه الوحيده كوبي الابل هي اللي فيها الاوبشن ده، تقدر ان انت تاخد لقطه وانت شايف انت بتصور ايه. فمن الاوبشنات الجميله جدا في الساعه، واي حاجه بتلقطها بتلاقيها راحت بقى على الاستديو زي ما انت شايف معايا بالشكل. طبعا بعد كده عندك لو انت عايز تضيف كتب الكترونيه، وزي ما قلت لك ليها امتداد معين TXT حاجه زي كده، عشان تقدر تضيف الكتب فلازم تحول الكتب للامتداد ده الاول. عندك هنا بقى انك تعمل خلفيه خاصه بواجهه البرامج. عندك هنا انك تقدر تعمل خلفيه خاصه بيك، خلفيه شخصيه، فتقدر تحمل اي صوره من على الاستديو بالشكل ده كده. تبدا بقى تحدد اذا كان انت عايز التايم بالشكل ده ولا بالشكل ده ولا بالشكل ده، بعد ما تختار طبعا الخلفيه وعايزها تبقى في النص ولا تقعد تحدد بقى اشكال مختلفه. وبعد كده بتبعت الخلفيه على الساعه، وهوريك شكل الخلفيه دلوقتي لما تنزل على الساعه. ده شكلها هو بعد ما حملناها على الساعه. فتقدر تعمل صور شخصيه، يعني الموضوع ما هو الا اظهار لنقطه انك تقدر تعمل صور شخصيه. بعد كده عندك هنا الالبوم بتاع الصور، وانا وريتكم ان احنا ممكن ننزل مجموعه من الصور، وبالفعل كنت وريتك الصور اهيت بالشكل ده. تقدر تنزل 6 صور، وتقدر تاخد مع الصور دي اكشن، زي انك تعمل زوم، زي انت ممكن تقف على الصوره وتعملها خلفيه، او تقف على الصورة تعملها خلفية أو تمسحها من على الساعة. طبعا بننزل صور بشكل سهل جدا، بس طبعا هو بيقول لك ما ينفعش تنزل غير لما تمسح الأول صور من اللي على الساعة. طيب عشان هو بينزل 6 بس. بعد كده عندك هنا المذكرة الصوتية، احنا عملنا ريكورد من شوية واحنا بنصور على الساعة مباشرة. الو
ازيك يا شباب، عاملين ايه؟ منورين مكتبتك. هنا كده احنا نقلنا الريكورد على البرنامج، فاي ريكورد ممكن تعمله تقدر تنقله على البرنامج بالشكل ده بالنسبه للحاجات الاساسيه والمهمه اللي موجوده في الابلكيشن. طبعا لازم يكون فاتحين الجي بي اس، وطبعا فاتحين البلوتوث، وفاتحين الداتا بتاعه النت عشان خاطر نقدر نتحكم في البرنامج بشكل. وريك دلوقتي اظهار اسم متصل في الساعه، لان هو شغال برده بشكل كويس جدا، تقدر ترد وتكنسل وتدعم اظهار اسم متصل في الساعه في المكالمات كويس جدا. فخلينا نجرب. لما تضغط هنا كده وتشوف دي تعرف ان الساعه متصله عن طريق البلوتوث وعن طريق الابلكيشن. الساعه بتدعم اظهار اسم متصل زي ما انت شايف كده، ادي اسم المتصل، وعندنا هنا اوبشن الايماءات، وعندك انك تكنسل. طيب هسمعك صوت الساعه في المكالمات كده، اسمع معايا. ايوه وائل، الاخبار؟ ايوه كده سامعك كويس. ايه الاخبار؟ الصوت كويس؟ انا سامعك كويس، بس عشان الشبكه الصوت بيبقى فيه تقطيعه بسيطه كده. طيب بص، احنا ممكن نحول المكالمه للموبايل، فكده نقدر نكمل المكالمه مع الموبايل او نرجعها تاني للساعه. ده واحد من الاوبشنات الحلوه اللي انا بحترمها في الساعات يعني، واقدر ان انا اعمل ميوت للمكالمه، ودي لو احنا عايزين نقفل المكالمه. والخلاصه وراي عام عن الساعه الاتش كي 11 برو ماكس 2 او الفيرجن الجديد، عشان في فيرجن قديم. هقول ايه يا باشا، انت بتحب الساعات الكوبي وواثق في ساعات الاتش كي وواثق في ادائها واوبشنز اللي بتقدمها. هي بصراحه ساعه اشتهرت جدا ومعروفه جدا وبتقدم كواليتي حلوه. ساعات الاتش كي واحده من الساعات الكويسه جدا في السوق المصري، وبتيجي بسعر كويس كمان مقارنه بالحاجات اللي موجوده في السوق. وتحديدا بقى هي بتخاطب الناس اللي بتحب الساعات اللي شبه او الساعات الابل. فانت طبعا لو انت قدامك الساعات الابل سعرها 16 و15 و14 و13 وات ايفر، لو جبت حاجه قديمه هتجيبها ب 8 و9، فقدامك حاجه بتماتشنج قوي وبتقول قوي ان هي ساعه اصليه، كمان مع شويه اوبشن حلوه جدا. يعني شايف ده اوبشن مش موجود في ساعات لحد 5000 جنيه، ان انت تضغط كده تضلم الشاشه. ده اوبشن مش موجود في ساعات لحد 5000 جنيه زي ما قلت لك، لكن هتلاقي شويه دلع حلو واوبشنز حلوه مع كواليتي قليل. خلينا نكون واضحين صريحين فاهمين. طيب هتاخد ايه من الساعه؟ هتاخد اظهار اسم متصل، رد على مكالمات، صوت واضح ومايك واضح، اشعارات جميله بتيجي بشكل حلو جدا، خلفيات ممتازه، وبرنامج جميل جدا الويب فيت برو. نعم هو في اعلانات، تقدر تدور على نسخه متهكره عشان ما يكونش فيها اعلانات، وتديك كمان الخلفيات بشكل مجاني. توتالي ساعه جميله حلوه جدا مستقره، هتعجبك قوي، تديك كواليتي حلوه جدا. لو حافظت عليها وحافظت على طريقه الشحن وما عرضتهاش للميه، هتلاقي الساعه تعيش معاك بالسنه والاثنين والثلاثه. بهدلتها بقى ورميتها وبتشحنها بشاحن عادي وتوقعها في الميه، تغسل بيها ايدك، مش حاجات بقى اللي مش ادميه في استخدامك لساعه سمارت ووتش، فهتلاقيها بتبوظ منك بسرعه. مش عايز عليك في ريفيو اكتر من كده، لان انا طولت زياده عن اللزوم، وعملت لك انترو عظمه كده، قعدت اهزر معاك وبتاع، لازم اهزر شويه صح، ولا اقعد كل شويه نتكلم جد يعني. فاتمنى ما كنتش طولت عليك، ولو طولت عادي يعني، احنا ورانا ايه؟ لو فيديو عجبك ما تنساش تديني اللايك الجميل، فعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد في عالم سمارت ووتش بشكل خاص، باكسسوارات الموبايل بشكل عام. كان معاكم احمد، في امان الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. لا ثواني معلش، اكتب كومنت يا صاحبي، عشان خاطر الكومنتات هي اللي بتودي الفيديوهات لاماكن كويسه جدا. واليوتيوب عمل تحديث كده بيقول لك عشان تكتب كومنت لازم تعمل اشتراك، فاطلع اعمل اشتراك، انزل اكتب كومنت قول لي رايك في الساعه، عشان خاطر احنا بنجهز لجيف اوي ضخمه جدا هنطلعها لما نوصل ان شاء الله ل 100000 مشترك، فعشان تكون واحد من المحظوظين دول يعني. تمام، يلا سلام.